أغرب قصة اختطاف صارت في الجلفة. تبدا الحكاية في بلدية القديد ولاية الجلفة، وين كان عايش عمر اللي زايد في 79. عايش في وسط والديه، كان معروف عليه بلي إنسان عاقل، وكان مربي كلب كان يحبوه بزاف. كيلحق عمر 20 سنة في عمره، كانت البلاد شوية سخونة، كنا في بريودة تاع التسعينات. يجي نهار يخرج عمر من الدار رايح للسونتر فيل تاع الجلفة باش يقضي صوالحو. كان هذاك النهار اخر يوم يخرج فيه عمر من الدار. استناوه ماليه يولي، ما بانش عمر، حوسوا عليه في كل بلاصه، مي ما كاش عمر هدايا. وكومسي كنا في بريودا شويه سخونه ماشي اللي كان صاري، ماليه قالوا باينه بلي غدروه ولا رماوه برصاص، بالك تكون صارت له كاش حاجه يكون مات. يجوزوا اليامات وكل يوم ما تبان على عمر حتى خبر. يماه كانت محروقه بزاف من الغياب تاع وليدها. من الحاجه اللي كانت بيزار سيكو الكلب اللي كان مربيه عمر قبل ما يروح وما يبانش، هذاك الكلب كان يروح عند واحد الدار تاع جارهم بعيد عليهم 50